السلام عليكم. ألف مبروك الفريق المصري ومليون مليون مبروك للشعب المصري. كتستاهلوها الفرحة هذه، كتستاهلوها. وأنا كمغربي كنهنيكم وكنتمنى باش هاد السنة هذه تكتبوا التاريخ. الطريق مزيانة، كملوا. خواتنا مساكن في تونس جاو في groupe ديال الموت، ونتمنوا لهم التوفيق ان شاء الله في كاس العالم اللي ماجي. حاجة اخرى بغيت نقولها، وهو social media وشي الناس اللي كيطلعوا يتنمروا على المغرب. فانا بغيت نقول لخوتي راه كاينه système في التليفون، بلي انك اذا شفتي شي فيديو ماشي هو هذاك، راه ديك ال système غيخليك تشوف غير ديك الفيديوهات فحال هذوك، وغادي يقدر يعطيك واحد النظرة بلي ان ديك الدولة او ديك الناس هذوك ما كيبغيوناش. ف مثلا على حساب المصريين، انا نهضر على حساب المصريين، انا كنشوف المصريين وكنشوف بلاطوات ديال المصريين. هادوك الناس هادوك الاغلبية اللاعبين ديالهم القدماء اللي كانوا كيلعبوا، زائد المسؤولين اللي عندهم، راه جاونا المغرب وشافوا كيفاش كنستقبلوهم، وشافوا المؤسسة ديال محمد السادس ديال الكره كيف عامله، وعارفين ديك الناس، عارفين لان احنا خدامين، وفي نفس الوقت واخديننا كعبره كمثل، وكاملين كيقولوها وكاملين كيعترفوا بها. اذا عمل المغرب حتى حنا خصنا نعملوها. يعني انا بالنسبة لي هذه واحد الحاجة ايجابية. ثاني حاجة، باللي ان الحومه ما تعطيوهمش الوقت وما تعطيوهمش المساحة. دابا انت عندك دارك وماشي الخدمة ديالك، غتركب في الطوموبيله ديالك وغتمشي للخدمة ديالك، طلع حمق في الزنقة كيقول لك ها الدار ديالي، الطوموبيله انت غير كاريها. واش غتقابل حماق او لا غادي تمشي في حالك تخدم؟ الدراجي على واحد المثل، الدراجي شكون اللي كان كيعرفو من غير يماه وباباه؟ ما كان كيعرفو حتى واحد. عباد الله، هذاك السيد هذاك راه كيجيو له رسائل باش غادي يهضر. انا ما نعطيش المساحة، انا كنسمع للناس كماركو فان باستن، رود خوليت، فيسلي سنايدر، هاد الناس هادو، لويس فان خال. هاد الناس هادو ملي كيجلسوا كيهضروا في بلاطوات هنا في هولندا على المغرب، كيهضروا بالاحترام وكيهضروا بواحد الشيء اللي هو كمغربي تكون فخور به. كاين هنا عاوتاني حماق كيهضروا، هذوك انا ما كنسمع لهمش، لان هذوك الناس هذوك كيروجوا باش يطلعوا المشاهدة ديالهم. انا ما كنسمع لهمش، انا كنسمع غير الناس اللي كتهضر ايجابي وواقعي، ما يطبليش، ما عنديش مع بنادم اللي كيطبل. واذا ما عجبتنيش شي حاجة فحال الماتش اللي جاز ديال المغرب مع البرازيل، المعلق ما عجبنيش، بدا كيجبد باه ديال ديوب منين جا، باه ديال بوعيدي منين جا، باه العيناوي ولا مود العيناوي، وبدا كيدخلنا شي في شي وبدا كيجبد الحالة المدنية. انا ما عجبنيش ديك التعليق هذاك. فنوض على الصباح قدمت واحد الشكاية ان NOS الرياضية على ديك المعلق هذاك، واشتكيت بلي هذا ماشي معقول، لان هذا المعلق هذا ملي كيجي يعلق على الماتش ديال هولندا ما كيبقاش يقول باه ديال ميمفيس ديباي مجي من غانا، او لا باه ديال خربو مجي من سورينام، وبجوج بهم خطروا يلعبوا ان هولندا. ما كيقولهاش، علاش جات عندنا حنا بدا كيقولها؟ المهم انا قدمت شكاية كبيرة وطويلة، وجاني الرد من عند NOS باللي انهما شافوا ديك الايميل ديالي وردوا عليا، وهادو بجوج بهم غادي تشوفهم في التعليقات عندي. لهذا اخوتي خلينا غير في الايجابي والطاقة الايجابية، وخليوا علينا الحومه. والسلام عليكم.